السلام عليكم ورحمة الله. معكم هيثم مير من قناة شاف 966 وجيتكم في فيديو جدا خطير. هذه سيارة ما نعرف اسمها بس هي شنغان. وشنغان ايش؟ شنغان ونيت. فبالتالي عندكم هذه السيارة جابوها السعودية عشان يجربوها في تحدي الحرارة. تحدي الحرارة شيء بيسويه المجدوعي والشركة الصينية شنغان عشان يتأكدوا من ان السيارات بتتلائم مع جونا الخطير. انتوا عارفين جونا ما شاء الله تبارك الله. يجربوا المكيف، يجربوا المواد، يجربوا كيف السيارة حتطلع طعوس، حتسوي هذه الاشياء. فخلينا نشوف نظرة سريعة على السيارة بعدين نرجع نحكيكم اكثر عنها وايش موضوع تحدي الحرارة. في البداية لفة سريعة على السيارة. طبعا هم في تحدي الحرارة انطلقوا من الدمام وجالسين ياخذوا لفة على السعودية، والآن المرحلة إن هم ياخذوا راحة في جدة، فجينا نجرب السيارة على السريع. والهدف عندهم إنه يمشوا سيارات 10,000 كيلو. خلينا نبدأ تفصيل على السيارة. بما إنه سيارة بري برودكشن فطبعا عندكم الشبك ما هو نهائي، ولكن عندكم هنا مكان شوفوا للكاميرا الأمامية، لأنه السيارة بيفكروا إنهم يجيبوا عليها رؤية محيطية. فهذه السيارة عبارة عن أنا أعتبرها ونيت من الخارج، SUV من الداخل، واقتصادية الهايبريد في الماكينة بما إنها ديزل. بالنسبة للمحرك، محركها 1.9 لتر 4 سلندر تيربو. التيربو بينطلق معاك من 1900 RPM، بيعطيك عزم 350 نيوتن متر. والقوة الحصانية لهذا المحرك 178. طبعا هذه الأرقام ما هي نهائية، عشان يمكن يعدلوا شوية على السيارة، يزيدوا الأحصنة يقللوا الأحصنة، لكن أنا أعتقد العزم حيكون زي ما هو. فبالنسبة للشكل الخارجي ما أقدر أقول لكم عليه كثير لأنه ممكن في أشياء كثير حتتغير، ولكن في شيء أبغى أنبهكم عليه، إنه هنا السسبنشن أو المساعدات في السيارة هنا مساعدات ويايات، والخلفية تجيكم ريش. طبعا هذا عشان يساعدك لما تيجي تحمل أوزان فتتحمل معك السيارة. لكن عيب هذا السسبنشن أو المساعدات إنه في المشي في المدينة بينقز معك شوية. والآن نظرة من الداخل. في أشياء كثير مقتبسة من بيجو. جير عادي 6 سرعات، شيء رهيب. هنا كاب هولدرز، حامل أكواب، التعديل حق المرايات. وهنا طبعا زي ما انتم شايفين الباب حتى مو نهائي، يعني ما تقدر تحكم على المواد. ما اقدر اقول لكم المواد جيدة ولا لا. ازارير كهرباء، اللوك حق الباب. بالنسبة للعدادات فما شاء الله تبارك الله، شاشة في المنتصف وعدادات تقليدية على الأطراف. كنت أتمنى إنه هذا كمان يجيك تقليدي ما هو إلكتروني عشان بيكون أدق، لكن هنا لما تقعد شرطة في الأخير بيكون إيش ما أنت عارف بالضبط إيش الوضع عندك في البنزين أو في الديزل. في هذه الحالة هنا عندكم ما شاء الله تبارك الله هذه الشاشة، عشان كذا أقول لكم السيارة كأنها SUV. طبعا السوفت وير لسه يتعدل فيه صيني كتير وهذه الأشياء، ولكن تحت التجربة السيارة. نقرب لكم شوية عشان تشوفوا الموضوع أحسن. فيها شوية لاج السيستم، ولكن التاتش جدا مستجيب، مرة خطير. طيب وتحت هنا عندكم مكيف، طبعا بتحكم لمنطقة واحدة في الحرارة ونيت. وعندكم في الأسفل المساعدة على النزول في المنحدرات، تراكشن كنترول أو تحكم في مانع الانزلاق. تقفل الأبواب، تفتح الأبواب. USB، هنا شحن، وهنا نقل المعلومات عشان لو حطوا أبل كاربلاي أو أندرويد أوتو. هنا الفلة، هنا دفع رباعي وثنائي والدبل. فهذه السيارة تقدر تطلع فيها تطعيس. وعندكم هنا الجير، هذا الجير بطل ما شاء الله تبارك الله، جربته مرة جيد في التنقيلات، ما هو صعب أبدا. تحس في السيارة تعرف إيش الوضع عندك. 6 سرعات، شيء جدا خطير. شوفوا بالنسبة لشعور القيادة، هذه جير عادي 6 سرعات، وحبيبنا دوبه يقول إنه الاستجابة حقت التيربو على 1900 RPM. فصراحة الشيء جدا رائع. عندكم مشكلة واحدة في هذه السيارة، بما إنها بيك اب أو ونيت زي ما الناس العاديين يقولوا عليه،
فعندكم السسبنشن الخلفي ريش، فالسيارة بتنقز معاك إذا أنت ما أنت محمل أي شيء في المنطقة الخلفية. ولكن قيادة السيارة هذه ممتعة، وأحلى شيء فيها إن هي ديزل، فالديزل يعطيك استهلاك جدا بطل، وغير إنه هو رخيص عندنا في السعودية. بالنسبة لأرقام الاستهلاك ما في أي أرقام رسمية، ولكن حبيبنا عزام بيقول لك إنه لما عبى سيارة فل ديزل بتعطيله في السيستم إنه 850 كيلو المسافة اللي يقدر يقطعها. فصراحة الشيء جدا بطل على هذه السيارة. وعلى فكرة المحرك حق هذه السيارة 1.9 لتر 4 سلندر تيربو، وزي ما قلت لكم التيربو بينطلق من 1900 RPM، بيعطيك العزم اللي هو أهم شيء في الونيتات أو السيارات التراك أو الأشياء اللي حتحمل فيها وزن 350 نيوتن متر، وهذا الشيء جدا رائع. والحصان 148، ممكن يزيد ممكن ينقص، لسه السيت اب الأخير اللي صار على السيارة ما خلص، حتى عندكم في الداخلية في مواد كتير ما خلصت. فأداء سيارة جدا رهيب، وأنا أتمنى إنه سعرها يجي بطل، عشان هذه السيارة حتكسر منافسين كثير. في ونيتات كثير في نفس الفئة في هذه السيارة 5 سرعات لما تجيك جير عادي، لكن هذه الرائع فيها إن هي 6، فهذه حتريحك في الخطوط السريعة عشان تريح الماكينة وتكون ماشي على RPM واطي. حاليا أنا ماشي كم؟ ماشي 90، RPM على 1600. والله ما شاء الله السيارة، أنا أبغى واحدة، سيارة رهيبة. في شيء خطير شنغان مسوياته في السعودية. انتوا عارفين دائما المكيفات اللي بيجيبوها على السعودية بتكون من نوع دايسون، لكن الآن في تحدي الحرارة جايبين مكيفات صينية. شكلهم الصينيين يبوا يطرحوا دايسون. هل تتوقعوا يسووه ولا ما يقدروا؟ صراحة حاليا كم الحرارة برا؟ 40، ووضع في السمباتيك المكيف ما شاء الله تبارك الله. نستنى الإشارة تفك. حطيت ريوس ورانا مرور، وريهم على فكرة نسيت أقول لكم معلومة، السيارة تتوفر كمان بمحرك بنزيني تيربو 4 سلندر بسعة 2.4 لتر بقوة 201 حصان وعزم 320 نيوتن متر. فإذا تبغى عزم أكثر وتوفير أكثر في فلوسك خذ الديزل، لأنه عندنا الديزل جدا رخيص، البنزين غالي، مع إنه البنزين يقولوا حتكون اقتصادية في الاستهلاك، ولكن أنا أنصحك بالديزل وجير عادي 6 سرعات، أمورك في التمام. وعلى فكرة الاثنين يجوا بأوبشن دفع رباعي بدبل. في النهاية أتمنى تكون عجبتكم التجربة السريعة لونيت شنغان الجديد. انتظروه عشان كمان نعرف اسمه وكيف حيكون في النسخة الإنتاجية. فما شاء الله هذه السيارة أنا أعتبرها SUV من الداخل، اقتصادية كأنها هايبريد، وبيك اب من الخارج أو ونيت، شيء جدا رائع. فشكرا على المتابعة، وأتمنى أن أنتم تأخذوا لفة في القناة، شوفوا عندكم سيارات رائعة كثير صورت لكم هي، واشتركوا في القناة عشان في فيديوهات خطيرة جاية في طريق. شكرا على المتابعة، نشوفكم فيديو جديد، السلام عليكم.